السلام عليكم وليداتي بناتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله، اللهم لله الحمد. نبداو بالصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم بغيت نصايب واحد مسمنات ولا رغيفات معمرين، كل واحد شنو تيقول لهم، كاين اللي تيقول لهم مسمن، كاين اللي تيقول لهم رغيف. المهم بغيت نصايبهم معمرين، بغيت نشاركهم معكم. يلا بقاو معايا ان شاء الله نجمع المواد اللي غنعمل ونرجع معكم. هي المسائل ديالي، هي العجينة ديالي عجنتها وخليتها طلقات ليا. درت هذا force و spécial، طحين spécial. هنا درت الفلفله قطعتها رقيقه، شحرتها بزبيده ومليحه وبزيره. البصله حتى هي وكذلك زبيده وبصيله، زبيده ومليحه وبزيره. هذه ال vermicelle، هذه شرموله، بحال شرموله الحوت، بحال شرموله اللي درت في تقريبا في دوك البريوات اللي صايبت لكم قبل. المهم غادي نجمع هادو، ندير معاهم شرموله ونجمعهم هادو. ولا جاتني تنظن جاتني شوية غليظة، غندوزها بال hachoir شوية ترقاق ليا، وعاد نجمع المقادير وغادي نصايب مسمن ديالي ولا رغايف. كاين اللي تيقول مسمن، كاين اللي تيقول رغايف، زعما نعمرهم. المهم بقاو معايا تنرجعو. انا رجعت معكم، انا صايبت الخليط ديالي ها هو. انا كنعمرو، سمحوا لي حيت يديا عندي يد وحده، يعني ال portable شاده بيديا، ما يمكنليش نصايبوه. المهم ال portable انا شاده بيدي. المسمنات ديالي هكا كنعمرهم، كندير هكا تنطوي هادي وكنعاود ندير لها وحده اخرى، يعني كندوبلها صافي تنكملهم ان شاء الله ونرجع معكم. ها هما انا كملتهم في التقراص في التعمار. ها هما انا دابا كنطيبهم ان شاء الله يطيبوا ونوريهم لكم طيبين ان شاء الله يا ربي. ها هما كطابو، شوف ما شاء الله كيجاو زوينين وبنان. هاد حن هادي حن جاتني هذيك الفلفله غليظة كما قلت لكم هي والبصله، وطحنتهم في ديك ال mixeur، يعني ما بقاوش باينين بزاف، ولكن راه جاو هما. انا باقي ما انا باقا في الكوزينة، باقا كاع ما كملت وصورتهم لكم باش خفت نمشي ننسى. يلا تنرجع تنكمل ونرجعوا. وهذا هو الشكل النهائي، بالصحة والراحة، بالصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله ديروهم ويعجبوكم، وبالخصوص المبتدئات. هادو هما المسمنات ديالنا، كنتمنى ان شاء الله يعجبوكم، جربوهم ويعجبوكم وردوا عليا الخبر. بالصحة والراحة. استودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه، استودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.